أم صحيح باب السباع، اطلاق قذائف على المنازل. 12 20 12 2011. هاي بعد توقيع البروتوكول هذا البطيخ الكذابين. بعد ما وقعوا على اساس نفوذ الامم المتحدة، شوفوا اطلاق النار على المنازل. الله اكبر، حي باب السباع. شوفوا بعينكم، شوفوا الجيش كتائب بشار شو عم تساوي. الله اكبر. خمس حي باب السباع صفصافي. خمس حي باب السباع، في 12 اطلاق النار وقذائف على المنازل من قبل كتائب بشار. الله أكبر. ببلش قذيفة يضربوا عليه.